إذا السلام عليكم، غنواصلوا الدرس ديالنا اللي بدينا الحصة الفايتة. وقفنا عند لا مولاليتي و بيان كونسنتراسيون مولال. العلاقة باش كنحسبوا لا كونسنتراسيون مولال ولا هي لا مولاليتي سي لو نومبر دو مول دو سوليتي sur la masse du solvant. Cm c'est le nombre de moles de soluté dans 1 kg de solution. يعني كناخذوا هنايا النومبر دو مول par rapport à une masse اللي هي 1 kg de solution. هو التعريف ديال لا مولاليتي. On remarque la différence entre la concentration massique et la molalité, c'est que dans la molalité, la masse du solvant ne contient pas de soluté. يعني هذا اللي كيكون عندنا هنايا في المقام ما كنعتبروش السوليتي، كنديرو غير la masse ديال solvant pur. Pour la concentration massique, le volume de solvant contient de soluté. يعني لو فوليوم ديالنا لو فوليوم اللي كنديرو في العلاقه ديال سي بريم اللي هي لا كونسنتراسيون ماسيك. هنايا في المقام لو في سي لو فوليوم توتال اللي فيه لو سولفون اي لو سوليتي. هنايا لا ماس دو سوليتي. On va passer à la normalité. Quatrièmement, la normalité. La normalité, c'est le nombre de moles d'équivalent. Équivalent, contenu dans un litre de solution. C'est le nombre de moles d'équivalent contenu dans un litre de solution. N, c'est la normalité, est égal à P, c'est le nombre d'équivalents, fois C. C, c'est la concentration molaire. Selon le type de réaction, l'équivalent dans une réaction une base, pour H- c'est l'équivalent. Pour un acide, H+, c'est l'équivalent. Pour une réaction oxydoréduction, les électrons, ou bien le nombre d'électrons, les électrons, les équivalents, nombre d'électrons, nombre de H+, nombre de OH-. Et pour la concentration, c'est le X. X, جدول التقدم. ملي كنديروا جدول التقدم ديال لا رياكسيون، X هو la concentration هذه. Par exemple, H+, هاد الكونسنتراسيون ديال H+, اللي هو اذا درنا جدول التقدم غتكون عندنا 2x، هي غتكون عندنا 2x. هاد x هو الكونسنتراسيون غنضربو في النومبر ديكيفالون هي 2x. هذه هي لا نورماليتي. Cinquièmement, autre expression. نبداو بالفراكسيون مولير. فراكسيون مولير. لا فراكسيون مولير ملي كنسمعوا مولير يعني كاين نومبر دو مول. ملي كنسمعوا مولير كاين نومبر دو مول. Une fraction molaire, c'est le nombre de moles d'un constituant I. يعني كان عندنا une solution، يعني كان عندنا une solution بحال هكا، يعني فيها plusieurs constituants، le solvant، le solute du soluté 1 et 2. fraction d'un soluté I، يعني ناخذ واحد من دوك les éléments qui composent la solution ديالنا، كناخذوا النومبر دو مول ديالو نقسم على النومبر دو مول توتال ديال toutes les espèces présentes dans la solution. هي اللي كتعطينا فراكسيون. هاد الفراكسيون الا جمعنا لي فراكسيون ديال لي espèces ou bien les éléments présents dans la solution، غنلقاهم كيساوي المجموع ديالهم واحد. علاش؟ حيت واحد. علاش؟ حيت xi est compris entre 0 et 1. هاد الفراكسيون هادي نوعا ما سي ان بورسونتاج، كنضربوه في 100 كيعطينا لو بورسونتاج دان كونستيتيون اي. ملي كنضربوه في 100 كيعطينا ان بورسونتاج. وهنايا كنخدموا يعني باش يتسمى ان فراكسيون مولير كنضربوش في 100، كنخليوه ان اي سور لا سوم دي زين اي. الا ضربناه في 100 راه كيعطيك ان بورسونتاج. fraction massique au pourcentage. La fraction massique, c'est la même chose. من غير أنه هنايا عبرنا على nombre de moles، هنايا fraction massique يعني كاينين دي ماس. Premièrement la masse de soluté مقسومة على la masse de soluté plus le solvant اللي هي la masse de la solution ديالنا، يعني la masse totale. يعني la masse de soluté اللي بغينا نحسبوا ليه fraction massique ديالو على la masse de solution. وهاد الفراكسيون هذا ملي كنضربوه في 100 كيعطينا لو بورسونتاج اوسي.
La troisième chose, c'est la masse volumique. C'est-à-dire qu'on a fois rho est égal à m de la solution sur le volume de la solution. وعندنا هنايا rho O. rho O هذه غنحتاجوها علاش عطاوها لينا هنايا حيت غنحتاجوها في لا دونسيتي كما كنعرفوا لا دونسيتي هي rho ديال لا سوليسيون على rho O. rho O هي 1 غرام سنتيمتر كوب كتساوي 10 لا بويسونس 3 غرام sur litre. بالنسبه هنايا rho O pour les solutions rho d'air pour les gaz. علاش يعني هاد علاش كنديروا غو حيت هو لا ريفيرونس يعني بور لي سوليسيون لو هو كناخذوا لا دونسيتي ديالو كوم ريفيرونس ملي غنحسبوا كناخذوا لا ماس فوليميك ديالو كوم ريفيرونس ومعها وكنقارنوها يعني كناخذوا ديال لا سوليسيون ديالنا كنقارنوها مع غو دو او باش تعطينا لا دونسيتي ديال السوليسيون يعني لا دونسيتي ديال لا سوليسيون بارابور لو. وبالنسبه لي غاز كنديروا لا دونسيتي ديال ما كنقولوش اون سوليسيون غازوز اي نياج غازوز او بيان ان غاز بارابور ا لير اللي فيه لازوت اي لوكسيجين. عندنا هنا دي ايتيغال غو دو سوليسيون سور غو دو او. هاد غو هنايا باش الا كان عندها لو ميم فوليوم الا استعملنا لو ميم فوليوم يعني مثلا هنايا استعملنا 1 سنتيمتر كوب ديال لو يعني اعتبرنا 1 سنتيمتر كوب ديال لو واعتبرنا 1 سنتيمتر كوب ديال لا سوليسيون ديالنا. ملي غنجيو نعوضو في العلاقه غيتختز لينا لو في حتى يكون عندنا ميم في ميم فوليوم وتبقى عندنا لا ماس دون فوليوم دو سوليسيون مقسوم على لا ماس دو ميم فوليوم دو. في هذه الحاله فقط فاش كتكون عندنا ام على ام سينو كنديرو غو على غو يعني ام على في ام على في. Troisièmement, la troisième partie, c'est la solution électrolytique. Les électrolytes. Une solution électrolytique, c'est une solution qui conduit le courant électrique. يعني الدرجة ديالنا كيدوز فيه الضوء. يعني الماتيريو كما كان باش يكون كوندكتور خاصو يكونوا فيه pour les matériaux solides خاصو يكونوا un nuage des électrons libres. وبالنسبه لي سوليوشن خاص يكونوا فيه دي زيون يعني ضروري يكون عندنا دي بلاسمون دي شارج لابد ما يكون عندنا ان ديبلاسمون دي شارج موان توجور. يعني بهذا une solution électrolytique c'est une solution qui contient des ions ou les électrolytes en général يعني كيتقسموا لجوج الانواع. كاين des électrolytes forts se dissocient dans l'eau totalement يعني ملي كناخذوا ان NaCl يعني ان اسيد فور كنديروا ليه لا ديسوسيا كنخويوه في الماء كيديسوسيا توتالمون كيعطينا H3 بلس Cl موان يعني ان رياكسيون توتال. هنا واحد السهم كيعطينا ان رياكسيون توتال. des électrolytes faibles se dissocient partiellement dans l'eau. Par exemple, هنا كناخذوا NH3 plus H2O عندنا en réaction d'équilibre, c'est-à-dire c'est pas une réaction اللي هو total كيعطيك H4 plus OH moins مع انه باقي عندنا في لا سوليسيون NH3 يعني ما كيديسوسياش توتالمون. هذا هو التعريف ديال لي سوليسيون الكتروليتيك et des électrolytes. La deuxième chose, c'est la loi d'action de masse appliquée aux électrolytes faibles. يعني باش نابليكيو la loi d'action de masse pour un électrolyte faible يعني une base faible ou bien un acide faible. exemple هنايا كناخذوا un monoacide HA. H هذه سي H+ وهذا A يعني ديك لا شين اللي بقات في داك l'acide. De concentration C0 يعني initiale, la concentration initiale c'est C0. La réaction de dissociation dans l'eau, c'est HA plus H2O. Il y a un équilibre parce que c'est une réaction partielle et une dissociation partielle aussi. Qui a les ions H- plus H3 ou plus.
عندنا في جدول تقدم عندنا سي زيرو هنايا بوغ لو سي اونيكسي عندنا زيرو a moins et 0 de H3 plus. Dans un temps T, on a 0 moins X. Et la formation de X mol de A moins et X mol de H3 plus. Dans هنايا كنجيو كنعبروا على التقدم ديال التفاعل كما كنقول يعني لا كونتيتي دو ماتيير على ليتا فينال هنايا كنقولوا شي تا ماكس مي ايتا فينال باسكو زي ان ايكيليبر سي 0 موان 1 موان الفا هنا سي 0 الفا هنا سي 0 الفا هاد الفا شنو هي لا كونستانت كي كونستانت هي ماشي كونستانت كتعطينا لا ديسوسياسيون يعني النسبه البورسونتاج ديال لي ديسوسياسيون ديال لاسيد دون لو يعني باش نعرفوا النسبه لي ديسوسيات ديال لاسيد دون لو غنشوفوا النسبه ديال البرودوي غناخذوا التركيز ديال البرودوي وغنقسموه على التركيز انيسيال وغنشوفوا شحال تفورما لينا يعني بارابور ليتا انيسيال شحال تفورما شحال ديسوسيا لينا من اش ا وشحال تفورما لينا من اش موان اللي كتعطينا هنا اكس على سي زيرو. وملي كنجيو هنايا كنبغيو يعني نعبروا على اكس اون فونكسيون دو الفا كتولي عندنا اكس تيغال سي زيرو فوا الفا اللي هي هادي عوضناها هنايا اكس زيرو سي زيرو الفا اكس زيرو سي زيرو الفا. وبالنسبه لهادي عندنا سي زيرو موان اكس كناخذوا اكس كنعوضوه بسي زيرو الفا كنعملوا بسي زيرو كتبقى لنا سي زيرو عامل ل 1 موان الفا هنايا من جات هادي وهنايا من جات هادي. دابا غنديتيرمينيو لا كونستانت ديكيليبر اون فونكسيون دو الفا. لا كونستانت ديكيليبر التعبير ديالها هو الشكل التالي ك ايتيغال ا موان يعني ديال لي برودوي فوا اش 3 بلس التركيز ديال البرودوي الثاني مقسوم على التركيز ديال اش ا اللي كيعطيك سي 0 الفا فوا سي 0 الفا سور سي 0 1 موان الفا. هادي فوا هادي راه بحال بحال سي 0 على بويسونس 2 الفا على بويسونس 2 سور سي 0 1 موان الفا. هنا سي 0 كنختزلو ب 1 سي 0 كتبقى لينا سي 0 الفا كاري سور 1 موان الفا. ان تي دوني فواحد تي دوني يعني فواحد لا طومبيراتور دوني ك تي كونستانت كتبقى لينا كونستانت سيتادير سي 0 سي 0 ديميني يعني الفا اوغمونت سي 0 ديميني الفا اوغمونت. وهذه بلا ما نحتاجو نشوفوها في التعبير ديال ك نقدروا نشوفوها انطلاقا من التعبير ديال الفا كتساوي لينا اكس سور سي 0 الا كانت سي 0 صغيره اذا الفا كبيره الا كانت سي 0 كبيره اذا الفا صغيره. pour les électrolytes très faibles كتكون عندنا الفا صغيره بزاف يعني très faible يعني لا ديسوسياسيون دون لو صغيره بزاف يعني اكس كتكون عندنا صغيره بزاف. داكشي علاش كنيجليجيو الفا قدام واحد يعني كتكون صغيره بزاف يعني قريبه من زيرو هكا. علاش الور كتعطينا ك كتساوي سي 0 الفا كاري. منين جات هاد سي 0 الفا كاري عندنا ك كتساوي سي 0 الفا كاري سور 1 موان الفا. وهنايا هاد لا بروكسيماسيون ديال كنيجليجيو الفا قدام واحد كنديروها فقط في المقام يعني ما غنيجليجيوش الفا في البسط كنيجليجيو غير في المقام يعني لا بروكسيماسيون ابليكي غير هنايا يعني كنحيدو يعني الفا كنعتبروها تقريبا كتساوي 0 كتبقى لنا هنا واحد يعني سي 0 الفا اللي هي هذه. وباش نخرجوا التعبير ديال الفا كتساوي لنا الفا ايتيغال غاسين ديال ك سور سي 0 قداش ما تزاد سي 0 كتنقص الفا قداش ما نقصات سي 0 كتزاد الفا. والسلام عليكم.